هاي، كيف الجميع؟ اليوم كيكتنا عبارة عن كيكة الشوكولا. كيكة كتير طيبة وغنية بالطعم، ما بتحتاج تسقاي وقت الشغل لأنه طرية. قبل ما نبلش الفيديو، يلي أول مرة بشوف قناتي ما تنسى تعملوا لي سبسكرايب لايك وشير. هلأ خلونا نبلش. أول شي بحتاج لحليب. بدي جيب خل أبيض أو ليمون، بدي أحط معلقتين وأخلطه مع الحليب. أنا هون سوري نسيت إني صور. هلأ مثل ما شايفين الحليب بلش يكتل، بنتركه على طرف لبين ما نجهز وصفتنا. بنحتاج لطحين، بدنا ننخل عليه كاكاو. الوصفة كلها موجودة بصندوق الوصف تحت الفيديو. بالإضافة رح نحتاج لكربونات الصوديوم ولا البيكنج باودر، والآخر بدنا نحط كمان رشة ملح. هلا هون الكربونة، وبعدين بدنا نحط البيكنج باودر، وبعدين بدنا نضيف رشة ملح، أي نوع ملح عندكن إياه، رشة صغيرة بتقوي النكهة. وهيك هلا بنخلط المواد الجافة كلها سوا وبنتركها على طرف نجهز عنا المواد السائلة. طريقة كتير سهلة، فيكم تخلطوا كل المواد سوا، فما بتحتاجوا حتى خفاقة، ممكن تشتغلوها على ايدكم. هلا هيك خلطنا المواد. بعدين بدي اجيب هلا المواد السائلة اللي عبارة عن بيض، 3 بيضات كاملين. يفضل يكون حجمهم كبير، اذا كان حجم البيض صغير حطوا 4 بيضات. بعدين بدنا نحط السكر ونحط فانيلا، ممكن تحطوا سائلة، ممكن تحطوا فانيلا باودر نفس الشي. وبعدين بدنا نخفق المواد سوا تقريبا شي دقيقتين، اذا خفاقة كهربائية، اذا عيدكم شوي بتاخد وقت. مهم السكر يدوب بقلب السكر، عفوا السكر يدوب بقلب البيض بهالشكل، حتى شوي المزيج ينفخ معي. هلا كمية السكر كبيرة، فما توقعوا انه تدوب كلها، فبس المهم شوي المواد تتجانس. هلا بعد هالخطوة بدنا نضيف المواد التانية. مش شايفين هيك صار لون المزيج بهالشكل، بوقف خفق. هلا بعد هالمرحلة اذا حابين تخفوا على ايدكم بصير. هلا هون بدي اضيف لبن او روب زبادي، وبدي اضيف الباتر ميلك اللي عملته اول شي اللي هو الحليب والخل. مثل ما شايفين كيف صار شكله، هيك تخسر وكتل معي. هلا اذا عندكم سوار كريم بتحطوا بداله سوار كريم، بدال الزبادي، عفوا الزبادي سوار كريم بدلناها، والبتر ميلك عملناه بهالطريقة. هلا بنحط الزيت كمان، وبنبلش بنخلط المواد. بعدين بدنا نضيف المواد الجافة يلي عملناها اول شي، الطحين، الكاكاو، والكربون، والبيكنج باودر، رشة الملح. بدنا نضيفه مثل ما هنن على المزيج. اخر شي بدنا نضيف قهوة سخنة. انا القهوة السخنة بحط نسكافيه بحله بمي. هلا هون عم نضيف المواد الجافة بهالشكل، كل الكمية مثل ما هي بنحطها. فينا نخفق بايدنا، فينا بالخفاقة، مثل ما قلت لكم ما بيأثر، بس انا بستعمل خفاقة بحسها اسرع، بتوفر وقت. هلا بالوقت لازم نحمي الفرن على درجة حرارة 180 ونتركه لبين ما نجهز وصفتنا. هلا الخبز تقريبا رح ياكل معكم بحدود 15 دقيقة ل20 دقيقة، على حسب ما تشوفوا تلاقوا انه الكيك نشف بالفرن، بيبين معنا اكيد، لانه الكيك انا بدي صبه بقلب صواني، ما حصبه بقلب قوالب، بس فيكم تعملوا بقلب قالب، ما في مشكلة. هلا هون بدي زيد القهوة السخنة اللي قلت لكم عليها، راح حطها مع المزيج هو عم بيخفق. وهيك بتكون وصفتنا صارت جاهزة.
بدي اجيب هلأ صينية احط لها ورقة زبدة وافرد الخليط عليها. لو حابين تخبزوها بقلب صواني كمان بصير، يعني قوالب كيك، بس انا بدي اخبزها بقلب صاج حتى اقطعها شكل مربع. ما بدي اعمل القالب مدور هالمرة. فهيك بيكون صار جاهز معنا. بنقلب الخليط، بننتبه انه اذا في اي زوائد من تحت او طحين ما اختلط مزبوط، بنحركه بقلب المعلقة هيك حتى يمتزج كله ويصير روح واحدة. بهالوقت بحب ذكر اللي لسه ما اشترك بقناتي ينزل بس زر السبسكرايب تحت، وما تنسوا تشتركوا كمان بصفحاتي على الفيسبوك وانستغرام والتيك توك ويندي بيستري. هلا بنجيب الصينية وبنخبزه، نفرد الخليط عليه، بعدين بنحطه على درجة حرارة قلتلكم 180. نحن اكيد محمايين الفرن قبل. 180 لتقريبا بدكم تقولوا بياخد من 12 15 ل20 دقيقة حسب الفرن وحماوته، واكيد حسب حجم الصينية. انا هون الصينية عندي قياسها 60 ب40. هلا بنمد الخليط ليجي بشكل متساوي على كل الصينية، وبعدين بندخله على الفرن. صدقا الكيك كتير هش وطري، ما بيحتاج تسقاية، كتير طيب، وطعمته غنية بالشوكولاتة لأنه ضفنا له كاكاو كمية منيحة بالإضافة النسكافيه، فعطتها طعم كتير طيبة. مثل ما شايفين هيك صار بعد ما خلص، وقوامه كتير طري. هلا بتشوفوا بعد ما برد كيف قلبته، شايفين كيف هيك بيكون شكله من جوا. هيك بتكون وصفتنا صارت جاهزة. جربوها وخبروني وطبقوها مع الكريمة الشوكولا اللي حطيت لكم اياها بالاسبوع الماضي، وترقبوا كمان كيف بدي غلفه بكريمة الزبدة بالحلقة الجاية. وشكرا كتير للمتابعة. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, take